الموقع. هو يصحاب له قالوا له راه جابوه من الموقف، قال غادي نبان عليه. شافني لعن شافني كرفص والعرق ومدربل والريحة ديال الماء والماء ديال الرقية والريحه ديال البخور والوسخ ديال التراب، يدي مقشرين مفروع هنا البنده على الراس. شافني مكرفس في ديك الحالة قال هذا هو، هذا هو، انا غنبان غادي نخسر على يماك دوش، غادي نخسر على يماك دوش واحد، نضرب على يماك واحد اللبسه، نضرب عليك واحد القصديره، واحد الخاتم، ونديرو ديك الساعة وندير ديك ال position اللي كديرو كتخرج الدم الشرجم اوتوماتيك وجوج السطوحه وكارو كما كديرو نتوما، بقيت نفخ ونوقف حداك والله حتى تمشي تعاود الوضوء، خصوصا اللي كانت شي matricule فيها ها واحد ها دال واحد، شي مرسيدس مفرقعه، شي costume وديك فهمتي ديك الهده، ها انت كتجلس هنا ديما غتعاود الوضوء الشريف. هذاك اللي سبيتي فيه اللي درنا له هاد الكركاسه هادي وهاد الايمان هادو ودار لك ديك الوقفة، غادي تمشي تعاود الوضوء، خصك تعاود الوضوء بما انقطع. مظاهر مظاهر. لا لا، هذا الموضوع غادي نكبرو. شوف، يا يكون حل يا غادي يكبر، يا يمشي يتربى، نهبطو انا وياه، ماشي غير هو، نهبطو كاملين، نهبطو كاملين، نمشيو نعرفو شكون اللي دار الخطا. وسيدي هو كيقول كان نصبت على الناس وعنده الشهود، يا نهبطو كاملين يا ما نبقاوش كاملين، جوج حوايج. المهم خصنا نهبطو، خصنا نمشيو نديرو الزيارة. تحية للامن الوطني، تحية للدرك الملكي من هذا المنبر، تحية للدرك ديال بن شيكر، حسن الاستقبال، الله يحفظكم، بارك الله فيكم. وقالوا لنا حسن الكلام ساكن العمر دار، ولكن الاخوان انا اخويا ما نقدرش، خصني ضروري ندير الشكاية، ضروري ومؤكد. الله يرحم لكم الوالدين، جزاكم الله خيرا. وانا ما كنتوش تشيني، انا سخت على الوضعية. انا راه 35 تيحال اللي ضرب الجنخله ضربويا في ذاك الدار، راه عمرك كليت العصا بحال اللي كليت في ذاك الدار، كليت العصا ديال العداو، راسي كامل مبرقع كامل مشرق. ها اليوم عاد حيدتها. الدجاج، الدجاج هنا، الدجاج هنا، يد منفوخه، شوف هذه وشوف هذه، جي ولد قول لي انا الجن ما كاينش، الجن ما كاينش، كليت العصا اللي ما كلها حتى شي واحد، خلاو ضربويا تما. تجي نتايا تزيد عاد تزيد الهم ديالك، عاد تزيد دير لي الطرطقه في الراس، عاد دير لي الازعاج. راه من ذاك النهار ما نعست، شي 7 ولا 8 ديال الباكيات ديال Doliprane اسبيديفين، الدواء ديال الراس كاع شربته، زيد عليه القهوي كحل، زيد عليه stress، زيد عليه الهم، زيد عليه مشاكل الدار، زيد عليه مشاكل البص، زيد عليه مشاكل ديال، ونزيدو حتى هي النفقة حتى هي من فوق، حتى هي المحكمة من فوق، حتى هي الاستدعاءات من فوق. جينا عاد الكل، جينا عاد نزيدك انا على الهم ديالي نتايا، حتى هي اللي لقيتي لي في الحساب، نزيد انا نزيدك انا فوق الظهر ديالي نتايا. هو قال لك صبر، اصبروا نتوما، انا تسالي لي الصبر، تسالي لي الصبر انايا. قال الصبر قال لك. شنو قالت؟ انا شخصيا ما مقتنعاش والراي يحترم. نينا ما مقتنعاش؟ اش بان لك نينا طلعي معايا ونمشيو دقه دقه؟ هذا واحد الشرط عندي. اش بان لك طلعي معايا ونعطيك دقه دقه في المعطيات كاملين، ونشوف واش تقتنعي ولا ما تقتنعيش، توافقي ولا ما توافقيش، واش توافقي ولا ما توافقيش باش نجاوبك. اش بان لك طلعي؟ فيك التمثيل بزاف. لا الاندلسي التمثيل كان فمك، مثلات مع باك وتلاقاو في واحد السينما وداروا الحلال وجابوك الاندلسي، كانوا مثلوا الفيلم ديالكم في اسطنبول مع الاندلس ومع داك العالم العربي. يلا سير سول امك قول لها فين تلاقات باك باش جابوك نتايا، صافي نوري امك انا التمثيل كي داير. جيتي عند النمرة الغلط الاندلسي، سير سول الاندلسي، انا ما عنديش مع الافلام، سير سول امك وسول باك فين تلاقاو، شنو سيناريو داروا، كيفاش داروا حتى جابوك. سولني انايا، دخل عندي انايا، دخلني في الشر نوري امك التمثيل انايا، وري باش دبابك التمثيل كي داير. بقى نمثل انا على بنادم في ال live باش يقول عليا هذاك مصلي عمرها دار خالوق ومؤدب ومزيان، اما خالوق ومؤدب. اجيني بالخير نعطيك الخير، جيني بالشر نوري يماك الشر، جيب العنف نوري يماك العنف. اخر هذا هو كان كنتي قوي فنيني، كنت قوي عليك تعديتيني فين يماك. هادشي اللي كنعرف، هي القاعدة اللي عندي في حياتي انا. كنبقى نمثل انا على بنادم هنايا باش يقول عليا مزيان ولا خايب. فين هكا الاخت ما ديرياش واحد، طلعي. بركي على دوك جوج ريوس لتحت، بركي عليهم غادي نطلعك. نبقى انا نقلب عليك بحال اللي كنقلب على الزوجة الصالحه. راه كاين 300 واحد. عيب، انت حامل لكتاب الله وكتسب. ما حاملش كتاب الله. شكون قال لك انا حامل كتاب الله؟ انا حافظ غير قول هو الله احد وكندير بها الرقية البنادم وعايش بها. اما حفظت 60 حزب راه فهمت. قول هو الله احد وما بقيتش معكم السلاك. نوض ليا الطرطاقه في الراس. الراقي دار لاباس، دار الفيلا. ما لا حفظت 60 حزب راه مشكل، نبقى معكم مشاكل. انا غير قول هو الله احد ومرطوني في حياتي. قال لك الحافظ حامل كتاب الله. قول والله احد كنلقيوها الحمد لله. الناس قول التوحيد. غير ندير الرقيه. شنو حملتي؟ كتاب الله ولا حملتي بالجنين؟ دابا راه كيقول لي حامل، انا ما فهمتش. بس يقول لي انت قارئ الله، كيقول لي انت حامل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. كتسمعني؟ كنسمعك الاخت. بغيت نعرف فين وصلوا، واش ممكن نعرف فين وصلوا المعطيات ديال المنزل بويافان؟ ممكن؟ دابا انت حيت انا شخصيا ما مقتنعاش، واخا كنشوف داكشي، يعني كيبان لي داكشي كلشي ديال الفاعل ديال الانس. دابا واش غتخليني نهضر ولا غتبقاي تهضري؟ هضر. واش الجن كاين ولا ما كاينش؟ كاين، ماشي ما كاينش، راه بنادم عارف، ويعني ماشي ما كاينش، بصح حتى لذاك الدرجة راه ما يمكنش الجن يجي يتعدى عليك. هو بلاتي دابا انت كتسول كنسولك، خليني نهضر الله يحبك. ما عرفتش يا بنتي، حنا عرفناك ما عرفتيش. اسمح لي، اسمح لي. صافي ملي قلتي كاين غندير لك ال mute باش تسكتي باش نهضر. من سالي غنهضر. السلام عليكم. الجن كاين، مرحبا. الله عز وجل يقول في محكم كتابه العزيز: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. جيد. الله عز وجل خلق الجن وخلق الإنس للعبادة، يعني يعبدون الله ويوحدونه في الأرض. واش كاين إنس سحار؟ كاين، ولكن ماشي يدير السحور يقتل بنادم. هذا هو كلامك. واش كاين جن كيسحر؟ واش كاين إنس كيسحر؟ كيسحر، ولكن داك السحور ما يقدرش يدير السرطان. واش الانسان كيقدر يضرب بنادم يقتلو؟ يقتل بنادم ولكن ما يقدرش يموت. هذا من منظور، هذا من المنظور الملموس. غادي نجيك لعالم السحر، غنجيك لعالم السحر. عالم السحر ينقسم الى اثنين. السحر ملي كتمشي عنده جوج ديال البيلارات، عنده السحر الطلسم وسحر الكواكب والنجوم. هذا ال message موجد حدا دوك جوج الرقات ديال 2 دراهم اللي ولاو كيطلعوا لي في اللايفات كيهضروا لي على العمار. وريوني فيديو واحد دخلتوا لدار معموره وتبعتوا الاحداث ديالها من نهار واحد حتى نهار 15. وريوني فيديو واحد فيكم هذوك اللي طلعوا في اللايفات، واحد فيكم، واحد فيكم، غير واحد. وريوني فيديو واحد دخلتوا لدار معموره كتحرق، كيكتبوا ميساجات، كيديروا الاديه، كيديروا التهديد، وتبعتوا الاحداث ديالها من 1 حتى 15. غتحداوني غادي نحط لكم 10 ديال الديور: تيفلت، خميسات، حسيمه، حاليا الناظور، وعندي زيد كثر. ما كنتش كنبغي نبين هادشي للناس باش ما يقولكش كتخوف في كتدخل الرعب. وانا وعدت الناس قبل ما ندير هادشي هذا بشهر وهما حاضرين، قلت لهم غتشوفوا شي حاجة ديال الخيال العلمي. الجن كيتشكل. قلت لهم شحال القصة، شحال من مرة، فهمتي؟ هادشي هذا اللي التهجم اللي كتلقى عليه. دابا انتيا ما كتامنيش ان الجن كيتشكل وكيجي ويخرج. كيفاش القضية؟ انا نقول كيفاش القضية. غنعاود لك الاحداث ديال هذا البيت هذا، حيت واخا نبقى معاك اخت، نبقى معاك من 1991 حتى 2024 راه ما غاديش تامني. حيت علاش؟ حيت انتيا ما عشتيش الحريق، حيت انتيا ما مسوساش، حيت انتيا ما كليتيش الدق، حيت انت امك ما مرضاتش، حيت بلاتي نحيد لك الميكرو. امك مرضات ولا ما مرضاتش باش نسولك. السلام عليكم. حيدي الميكرو الاخت. والاخت، السلام عليكم. حيدة الاخت، الله يجازيك بخير، هضري باش نسولك واحد السؤال بعد الاول باش نعرف في الطريق ديال ال piste ديال. السلام، كتسمعني؟ سمعك. هذا بغيت نسولك اختي. سول، مرحبا. بغيت، انت تمسيتي بالجن؟ اها، انا تمسيت. راه داك الشيء علاش انا ما مقتنعاش، يعني راه ما غاديش تجي تحيد لي هاد الفكره. شوف، راه كاينين بزاف د الحاجات، واخا نقولوا راه داك السحر راه كاين فعلا، جبدوه من البلاصة الفلانية الفلانيه. باش ما اقتنعش، باش نعرف. جبال شنو؟ اعطيني شنو اللي ما مقتنعاش به؟ ما فهمتكش دابا، شنو اللي ما مامناش به؟ ما عرفتش. انا الصراحة ما مقتنعاش باللي الجن يجي ويضرب النار في الدار، يعني ما هكاك، ما عرفتش. واخ، مرحبا. الداخل ديال شي حاجه، الداخل ديالك كتقول لي داك الفعل ماشي ديال الجن، ما يمكنش الجن يجي يضرب النار في الدار، impossible. ربي تعطيني شي هجره لاقصى بلاد في العالم، لا طير يطير ولا وحش. كنتحاوروا، كنتناقشوا، راه الاراء تحترم. ربي العلي العظيم، شتي اش غنقول لك؟ بغيت نقول لك ما نقولكش ما ندعيش عليك بهذا الشيء هذا، تعيشي، حق الله العظيم. لا، انا راه مرات، راه انا راه مريت بنفس المشكل ديال تقريبا ديال هاد الناس. الله يرحم الوالدين، الله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك بخير. غادي نعطيك جوج هضرات وغادي نقنعك، تقنعتي هو هذاك، ما تقنعتيش هو هذاك. غادي نقول لك جوج كلمات. غادي ندير لك الدار اللي في الحسيمه وغنجيك لهاد الدار هذه ومن. انا اول حدث شفتو هذا ديال البويافر، ما شفتش لا الحسيمه لا. سيري قلبي على الدار اللي في الحسيمه وتفهمي، خصكم تقلبوا. دابا المشكل اللي راني كنعاني، المشكل اللي راني كنعاني في حياتي ماشي غير معاك، راه ناس كيعيشوا معايا في الدار، كياكلوا معايا في الطبلة وما كنعاني معاهم هذا المشكل. بنادم ماشي عندي هذا الكاس، هذا ها هو الكاس، خصني شي نهار نطلع للسطح ونقول هذا الكاس باش صنعوه؟ بالنار، النار، العافية ودار القالب ودار كيتصنع بالنار. كاين دابا بنادم هنا غنسولو الكاس كيفاش كيصنعوه، كيقول لك بالزاج او بالنار بالعافيه. خصنا نعرف المكونات ونعرف نبحث، دير l'enquête. الدار سيدي، انا نقول لكم الاحداث ديال ذاك الدار، ما تقاطعينيش منين نكمل. عندك وجهه نظر كنحترمها اختي، انا ماشي شغلي فيها، ولكن كلمة كنقولها ونقول لك حتى انت وتفكري كلامي، ما تعرفيش الله عز وجل نخبي عليك القدام، العجلة تدور. ماشي اللي غنقول لك. هذا السيد هذا كيعيش من 95 هو والاهل ديالو في الدار ديالو حياة طبيعيه. في شهر 12 ولا كيلقى شي اسحار مرشوشه حدا المنزل ديالو، الرشان، الدم، داكشي صفر حدا الباب، حدا العتبة كل نهار. كيفاش تلقى؟ دار الكاميرات، دار الكاميرات باش يعرف شكون كيرش. دار الكاميرات نهار 4 في شهر 8، الكاميرات داروا نهار 4 في شهر 8، ولا كل نهار كيراقب داك الكاميرا. نهار 5 في شهر 8، انا كنهضر معاك، اللحم ديالي كي داير كي كتشوف فيه. انا شفت الشريفة، انا شفت، عشت. انت كان سمعتي normal تقولي هذه الكلمه، ولكن خليني نكمل. 5 في 8، السيد مع 12 الليل كيرجع ال poste الكاميرا، هو عباه ما كيتمشاش، هو غير هو خوه وامو اختو وهما مزوجين العيالات. رجع ال poste ديال الكاميرا مع 4:32، اعطيني عقلك، مع 4:32 كيلقى داك الشيء كيتشكل طالع طالع كيتشكل وجاي، كيشوف الكاميرا الاخرى، الاخر ما كيبانش، وقبل ما يخرج طفى الضو ديال الكاميرا، طفى الضو ديال الكاميرا. يلا وريني هادي وانا جايك. جا عنده الشعر، كان عنده الشعر، حل لك داك الباب، دخل تما، اش عنده؟ بقى كيدير واحد الطقوس. داك البيت مهجور، البيت مهجور خاوي، شنو غيدير تما؟ بقى تما المدة ديال 3 دقائق، خرج. Normalement خرج من هذا البيت جاي من هنايا، خصو يبان لينا في الكاميرا الاخرى. الشارع داير هكا، الشارع جاي ها هو ها، خارج من هنا، خصو يبان في الكاميرا الاخرى، ما بانش، ما بانش. درنا الكاميرا zoom، ما بانش. الغريب ماشي هذا هو الغريب في الامر، الغريب في الامر والطامه الكبرى، انا راه براسي قلت يمكن با ما كيتمشاش، السيد عندها الشعر كحل وما عايشيش معاه، وفين هي الكاميرا؟ وما باينش في الكاميرا. اخا نقولوا انا غير كنت مريض، انا مريض، انا مريض وهو مريض، احنا مراض كنشربوا الدواء حنا. واخا نجي لحاجة. يعني نقول لك واحد الهضره، يعني نقولوا راه الجن كاين، فعلا كاين. بصح نقول لك واحد الحاجه، كنحسها كاين الجن ومشارك مع الانس في ذاك الدار، يعني كاينين جوج. غتخليني نكمل لك؟ اها، كمل. شفتوها؟ شنو شفتوها؟ شنو شفت؟ عنده في ذاك الساعة انايا مشيت عنده شي 7:55. حل دماغك، 7:55، عقلي على التاريخ. الجن راه عنده قدرات يطفي الضوء، عنده قدرات. انا غنوريك ابعاد، وانا راه هذا live فيه 400 واحد كيتفرج، وخاطب الشرطة العلمية والشرطة التكنولوجية ديال التقنيات والامن الوطني والدرك الملكي من هذا المنبر يدخلوا في الخط. انا راه الاشاره، نعطيكم الفيديوهات ونعطيكم الادله، ولا غلطت في حاجة واحدة كنشهد على راسي يتم الاعتقال ديالي بتهمه كندخل الرعب في الناس. عندي جميع الادلة موثوقة وما نقدرش نرميها في الفيسبوك ولا في كذا. كنتمنى من شي فرقه وطنية ولا نمشي للجنة ديال الامن الوطني تحرك وتقوم بالمسطره، وانا معكم من احتى الزيت وبالادله القاطعة قاطعه. ما كنهضرش انا من فراغ، انا هادشي من ترمى في السوشيال ميديا الا هو عارف اش كنقول، الا هو عارف شنو عندي، انا عارف اش عندي. راه واش انا غنمشي نضرب الحرب تحارب مع بنادم انا بلا قرطاس؟ ضروري عارف اش عندي وعارف اش كاين. نمشي الحمد لله. انا جيبوا لي لجنه، ديروا مظاهره، جيبوا تحقيق، جيبوا تحقيق في هذه الواقعة هذه، ولا كنت غلط ولكن بالادلة القاطعة. السيد وراني داكشي اللي في الكاميرا، مشينا ثلاثة بينا، انا واحد السيد والاخر، شافوا داك المنظر، واحد الترعب ناض فيه الرعب مع 2:30 الليل. قبل ما نمشي لعندو، ملي كنت غادي لعندو، السيارة موديل 2018، ماشي كنبان على الناس، كنقول لكم حلل وناقش. انا قبل ما نمشي عنده السيارة موديل 2018 تمشات 80,000 كيلومتر، مازال جديدة. مشيت لعنده في الطريق، مشى لي الدينامو في الطريق. ملي غادي في الطريق تقلبات قدامنا سيارة كسيده، وقفنا 8 ساعة، كملنا الطريق، مشى لي الدينامو رقم واحد، مشات لي البومبا ديال الماء. غادي مع الدراري قلت لهم شتي الطوموبيل، قلت لهم دابا راه غيترماو لي البولات في الطابلو، ترماو لي البولات في الطابلو. قلت لهم دابا غادي يمشي لي الضو ديال برا، مشى لي الضو ديال برا. قلت لهم دابا غادي تسد لي البوله، سدات لي البوله. قلت لهم دابا غتطفى السيارة، وطفات لي السيارة. قالوا لي كي درتي عارف هادشي هذا؟ قلت لهم هادشي هذا فين ما مشي شي دار مسكونة راه شي اللي كيوقع. قلت له خونا اللي غادي عنده ما نهضروش، لا شك ولا ريب فيه. وكانوا معايا ثلاثة د الناس راهو مشهود، لا شك ولا ريب فيه. انا التحدي يا اختي، انا راه نموت. الطوموبيل ما كيبغيش يطلع ليها الزاج، رميت جا عندي هو جرني بالحبل، داك الحبل باش كيجروا السيارة من سابع المستحيلات يتقطع، كيجروا به الرموكات، تقطع المرة الاولى، تقطع المرة الثانية. قلت له شتي اش غادي دير؟ غادي نسمح في ما هنايا، قلت له غنكملوا بالسيارة ديالك، طلعنا للدار، ديك الدار بعيدة شي شوية. قال لي، قلت له هنا تبقى، خلي الدجاج، خلي ديوها كاع، انا غنمشي. دفعناها خليناها في الخلا، الدجاج هابط وكل شيء تما. ركبنا معاه في السيارة، ولاو كيلعبوا له في السيارة حتى هي ديالو، الضو كيمشي وكيتشعل، كيخا ما كدوش. بقيت كنقرا غادي، بس انا عرفت فين ال message، ال message واضح، واحد ما غيامنش انا ال message واضح ليا. مشيت لتما شفت داكشي في الكاميرا، بان لنا خونا تما داخل مزيان. قلت له واش ممكن نمشي نشوف هذا البيت هذا اللي دخل فيه؟ قال لي راه كاين، مرحبا تفضل كذا. دخلت لذاك البيت، دخلت لذاك البيت، انا كنهضر معاك راه ماشي خايف، الحمد لله، حيت انا عشت داك الحاجة. ما غيجيش واحد انا راسو مربع كان عاد يدير عليا اللايفات ويهضر، راه كانوا عندي الشهود، راه معايا الناس ماشي غير بوحدي. دخلت لذاك البيت، مهم ذاك الدار عرفت القضية ما كتبشرش بالخير. قلت له غادي تخليني واحد المدة ديال 3 ايام. قال لي علاش؟ قلت له غادي تعطيني التصاور كاملين شنو كتبوا لك في العين. خلي بلاتي، ومن 7:45 بان ليه في الكاميرا، 7:55 دخل ليه للدار ولا كيكتب في الحيوط بالصمغ بالصمغ، والله سننتقم، والله سننتقم حتى الموت، الموت، والله سنقتلكم، والله سندمركم، بالكتابات بالصمغ. وهذا الشيء عندي مكتوب ولا طلبتهم غير نشرب. انا بزاف الحوايج بغيت نشرها، انا نشرت بنادم غنصدمو، انا غادي تصدم ماشي حاجة ديال الخيال العلمي ديال السحر كاين. انا غنعطيك سيري غير دقه بدقة بلاتي. قلت له دابا منين انا عارف من تشكلو في الكاميرا وبان عارف من داكشي كاين الاديه ولاش كيدير، ولا كيقول لي راه هذا الشيء هذا ما وقعليش، راه كيصيفطوا لي كيكتبوا لي في الحيط. اي حاجة وقعت لك في الدار تصيفطها لي. انا شنو كندير؟ كنجمع المعلومات ديالي. الشيء هذا كنت عارفه انا بالتدريج، بحكم انني دخلت لديور مسكونين ولقيت ديور مسكونين وتاديت في ديور مسكونين، ترميت من ال première، كليتها في عظامي، كليت الدق، تقلبت بيا السياره، هددوني بولادي، وقع لي مشاكل. ازيد حاجة على هادشي نبقى ماشي كل خطره نبقى نبكي انا على بنادم. المهم قلت له اي حاجة وصلتك في الدار غتصيفطها لي في الواتساب. قال لي صافي. بداو بالكتابه، والكتابة هي عندي الدليل، عندي كل شيء. كتبوا لي: والله سننتقم، والله لن تلدوا، وربعه ديال الاخوة ما كيولدوش، والله لن تقوموا بالحمل. كاين التهديدات، صيفط داك الشيء كامل. وعادي، ما تخاف ما تدهش، عادي، عيش طبيعي. اقسم بمن بعث محمدا بالحق، ولا كيشم الريحة ديال القهوة بالليل والريحه ديال اللحم كيطيب، اللحم مع 4:30، اللحم ديال الخبز، الخبز ديال الفران يشموه في الدار في الكوزينه. انت واحد كينوض كيمشي للكوزينه كيلقى القهوة مريشه على ال potager والبيبان ديال هادشي عندي بالدليل عنده. وهذاك هو ال message اللي كنت كنستناه. ال potager حل اليمين ديالو محلول، باب على اليمين، اي باب. هذاك ال message شنو كيقول فيه الجن؟ كيقول لك حنا عندنا النص، حنا عندنا النص في هاد الدار، كيما هما كيما حنا. انا ما بغيتش نقول له راه الجن عندكم باش ما نخوفوا، تسمع دقه دقه وعادي. خالي تخلي داك الشيء هكاك حتى نجي. جيت شفت داك الشيء هكاك، رديت داك المدة. ولا درت لك الرقية في الدار غادي تعول على الخساره. قال لي شنو هي الخسارة؟ قلت له غتعول على الخساره، يعني الا درت الرقية في الدار غندخلوا l'enquête ديال العمار، عندك العمار العامر المعتدي من الاسحار السفليه. قال لي كيفاش؟ قلت له غادي تعول على الخسارة. خصني ندير الدواء. قلت له مرحبا، ما طلبت غير موجود. مشيت للدار. دابا انا بحكم كنحل المحل مع 10 وكنسد مع 3، شنو درت؟ قلت له غنبقى نسد مع 3، نجي عندك نيشان انا من 3، واه نسد مع 3 كنمشي نعس. لا، قلت له غنبقى كنسد مع 3 كنمشي نعس واحد 2 سوايع ونوض مع المغرب كنشد الطريق كنمشي لعندو، يعني بالليل من المغرب حتى لذاك 1 2 الليل كنهبط بحالي. درت له الرقية الاولى، موراها وصلنا للعافيه. استاذه حلي دماغك مزيان. العافية الاولى في الماريو ديال الحوايج، شعلوا له في الماريو ديال الحوايج لداخل. وعندي الدليل، راه اي حاجة كنقولها راه هذا live، راه كيتفرجوا فيه السلطات، الامن الوطني، اي حاجة كنقولها راه عندي الدليل، وكنطلب منكم تحاسبوني وتعاقبوني الا كنت شي حاجة ماشي هي هذيك. راه الدليل، كنهضر بالادله. ناط ليه العافية في الماريو، في الوسط ديال الماريو، حتى كيشوفوا الدخان جاي، كتشم المراة منين جاي، كيلقاو الدخان نايض من وسط الحوايج. عندي صافي طفاوها. علمني، قال لي اودي راه العافية كتشعل. قلت له حبيبي انا قلت لك، قلت له بيني وبينك غتعول على شي التصعيد. قلت له راه التصعيد، قلت له داك التصعيد ديال الجن العامر في البيت، دوك الكيادر ديال الرقات اللي كاينين هنا داروا عليا live هاد البارح، ما عارفينش نتوما العمر ديال المنزل كيفاش الطريقة كيفاش كنتعاملوا معاهم. كاين الفعل وردة الفعل من العامر في البيت. حل دماغك ونشوف شي كلب منكم عاد دير شي live كيهضر كيحل فمو، غادي نتحداه وغنجيبو يهضر معايا امام الملأ. كاين الفعل وردة الفعل. شنو هو الفعل؟ الفعل هو ذاك الراقي ملي كيجي ينذر عمار هذا البيت بأن يقوموا بالانصراف ولا يؤذوا أهل البيت، لأن كل بيت معمور، يستقيمون باستقامة أهل البيت وينحرفون بانحراف أهل البيت. هذه البلاصة اللي راني فيها راه فيها الجن، ولكن ما كنشوفوش فيه جن. يعني اسمح لي، راه اي بيت كيما قلتي راه فيها الجن، غير هو هاد الدار هذا تعداو عليهم، راه normalement يرجعوا ليهم الصرف كيما نقولوا حنايا، ضروري. نكمل لك انا هاد الوقت هذا اللي عطيتك دابا باش كنفهمك دقه بدقة. شتي هاد الوقت اللي عطيتك باش كنفهمك دقه، كون عطيتو لشي واحد عندي معاه مشكل من صنف النساء راني حليت المشكل ديالي انا مشحال هادي. عطيتك وقت حيت انت دخلتي من حقك كنتعاون صافي حيت من حقك توليني نجاوبك، ولكن ما تبقى تعيطيش الله يرحم لك الوالدين. ناط لي العافية في الماريو، جا عندي قال لي العافية في الماريو كدا، صور لي داكشي. مشيت درت الرقية، ساليت الرقية، السي حماد غتعول على الخسارة. قال لي كيفاش عاود؟ قلت له غتعول على الخسارة، مازالين حنا في البداية. وعاد غتشوف شي حاجة ديال الخيال العلمي. انا علاش نعول خسارة؟ وكيفاش كندير نعرف؟ كاين رقيه ديال الفعل وكاين ردة فعل. انا الجن ما كنشوفوش اختي، انا باش نقول لك انا فينا هو غنقتلو، ما كنشوفوش انايا. باش كنعرف واش الجن واش كيتكونيكتا معايا، واش مكونيكتي معايا، كندير الرقيه. درت انذار ثلاثة المرات، عاد درت الخدمة ديال هذاك الشيء، عاش التصعيد ديال الحرق ثلاثة المرات. كنعطي انذار، عطيت الانذار المرة الاولى ما استجبوش، المرة الثانية ما استجبوش، المرة الثالثة شنو قلت في الانذار؟ اقسم بالله العظيم رب العرش العظيم ما أنا لكم الا ناصح امين، اعلم انكم تسمعون كلامي من هذا البيت، واعلم انكم من العمار المعتدين عن طريق السحر والاذيه، ارهبتموهم واخفتموهم وادخلتم عليهم الرعب في بيتهم، ان كنتم من المنتقمين في هذا البيت وتودون الانتقام وعدم الخروج فارسلوا لي اشارة بصوت مرتفع، ارسلوا لي اشاره بصوت مرتفع. عاودتها ثلاثة المرات، راه كنعاودها، راه اللحم ديالي كتبان كتطلع بين كي كتشوفي. اقسم بمن بعث محمدا بالحق، حطيت الميكرو، الريحة ديال الشعر كتحرق والدخان خارج من داك البيت اللي دخل فيه داك خونا. ريحه الشعر كيتحرق والدخان خارج، الريحة ناض فيهم الرعب الرعب. مشيت لذاك البيت لقيت فيه الدخان، اذا مزيان، اذا هادو ولاد الكلاب ما باغيينش بسلام. عيطت مول الدار، قلت له جيب لي الماء الرقيه، جاب الماء الرقيه، دخلت لتما كنرقي الماء الرقيه، هزوني تقلبت على الراس ديالي. يجي واحد راس ديال يما مسطحانه يقول لي انايا كتدخل الرعب في الناس. الفيديو راه كنت داير live، ولله الحمد كنت داير live، تقلبت. طفيت ال live. ما نكذبش عليك، راه normal تعرف شنو هذا الجن يقلب، كتعرف شنو هي. المهم ما نقولكش خايف ولكن شي شكل. كملت ذاك النهار، خرجت بقيت كنتنفس، قلتها له، انا قلتها له الدار فاش واش رجع معاك اللور، واخا يقطعوا لي الراس ديالي ويعلقوه والله ما نرجع اللور، خليني نكمل. قال لك هو قال لك الله يرحم الوالدين. اخ كنت غتعول على الخسارة. قال لي كيفاش خسارة؟ كنت غتعول على الخسارة، غادي ندير التصعيد غتعول على الخسارة. انا كنصعد هو كيصعد، الجن كيطلع انا كنطلع، حيت انا كنطلع هو كيطلع، كنطلع وكيطلع. قلت له دابا حاليا حنا كنديروا خطوة والجن كيدير خطوة. قلت له الا بان لك نزيد واحد جوج خطوات لقدام راه غادي يزيد معاك خطوة حتى هو لقدام. قال لي زيد مرحبا. انا داك الطيحه بيني وبينك الاخت اللي كليت كنت حاقد انايا، انا ما بان لي انا بنادم يدير اللي بغا صافي. قلت له راه غندير التصعيد، هزيت الميكرو سديت المحل، قلت للاخوان ما خدامش، رميت لهم داك الفيديو باش يتيقنوا لان بزاف الناس ما كيامنوش. قلت لهم راه عندي دار مسكونة، ها الفيديو، رميت الشبكة وتبعوا لي الاحداث. الناس ناض فيهم كيمثل كذا كذا، بلاتي جيكم نقطة نقطة. مشيت تما بقيت كنبات تما انايا، ما كانش انا الدار، ما كاينش الدار تما الرقية. يومين نهار 3 ايام دخلت الكومونتيرات كنلقى كيسبوا لي الوالدة، الشفار النصاب، دخلت الخوف في الناس، شي داعيه تا هما ديك جوج فرا ديال جوج فرانك ناضوا الرعب الرعب في الناس، الرعب الخيال العلمي الرعب، ما عرفتش كيقولوا ما عرفتش كي كذا. انا ما بقاش فيا الحال، لقيت فيا الوالدة ديالي تما، عيط لخويا من الالمان راه يكون كيسمع فيا استاذ من هذا المنبر، قال لي يا الشريف، قال لي علاش كدير؟ قال لي راه الوالدة ولات بحال الجفاف عندك في ذاك الفيسبوك وعندك في ذاك التيك توك. قطع التليفون، بقيت انا كندور السبته، شنو انا نبقى محارب انا مع عالم بين العالم الاخر، وبنادم عاد كيسب لي في الوالدين، وانا هاد الناس بقات معاهم وسد المحل. احباس حمادي، خصني نبين هاد الناس هادو راه هادشي ماشي خرافه. عيط لمول الدار، قلت له السلام عليكم خويا، خصنا نمشيو لشي قهوة نهضروا. قال لي شنو كاين؟ قلت له خصنا نهضروا. مشينا للقهوة، قلت له شوف، قلت له راه الناس عندهم الحق راه كيسبوا لي الوالدين، دابا هادشي انت عندك في الدار، وانا رميت لهم الفيديو باش نقول للناس راني ساد المحل، راه خصك انت تنوض تهضر تقول لهم شنو عندك في الدار اصاحبي. قلت له راه الناس دابا كيسبوا فيا انا يردوني كذاب. قال لي لا وحنا ما نقدروش نبانوا والناس متحفظين. قلت له اسمح لي ما غاديش نكمل معاك. قال لي علاش؟ قلت له انا كيسبوا فيا الناس راه كيقول لي كتمثل، والله ما نكمل معاك. ديماريت السيارة مشيت بحالي. الجن هنايا استغل داك النقطة ديال المشيان ديالي وشعل العافية، شعل العافيه. وقفوا هنايا، عيط لي، قال لي الدار شعلت فيها العافية وكذا. قلت له كون هاني، ماشي بالعافيه، الكل كون هاني. لا، قال لي جاو الدرك الملكي، جات اللي كيطفيو العافيه. تحية رجال الدرك الملكي. وصلت لتما، سولوني جوج الاسئله: واش هاد الاضرام النار بفعل فاعل؟ الدرك راقي؟ قلت لهم نعم. كنت لقيتي هناك؟ قلت نعم. واش الدار حنا ما كانش الجن؟ ما كاين. واش مشيت جد جد؟ Normalement هاد الكلمة ما خصنيش نقولها، ولكن قلتها له اني كنتحمل المسؤولية ديالي. انا عندي الادلة على الجن، كاين الجن هو اللي دار هذا الشيء. قال لي، قلت له انا كنتحمل المسؤولية ديالي وانا كامل بقوايا العقليه، ها النمرة ديال la carte، ها كلشي. قلت له هذا راه الجن هو اللي كيحرق الدار. قلت له كان شي حاجة كتحمل المسؤولية ديالي. قلت له واش تخلوني ندير الخدمة ديالي؟ قال لي خذ راحتك، يجي دير واحد المحضر، لان كنعطيك l'autorisation. صيفطني الدار، كان ما صيفطش انا هذوك الناس اللي عاو عاو عاو. درت محضر، انا كنتحمل المسؤوليه، والدار عطيني نتحمل المسؤولية ديال الدار. مرحبا. 5 ايام، 5 ايام ما كنعش، نمشيو نعسو، انا ما كنعش، حاضي الدار. لقيت الحس ديال الرجلين ديال بنادم كطلع في الدروج. كنقول لبنادم غير كيسمع كيمشي ليه الغضوب، عاد يجيبوا الزبل. انا البارح الالمان واحد في القهوة داير عليا ال live. انا جاي الجداره ديال يماكم واحد واحد، نتوما غير بلاتي نسالي هاد الحريره هاد. واخا كتسمع الحس ديال التقرقيب، اقسم بالله سمعت حس موسيقى حق، والله الله يعطيني كصيده وانا ديما كنسافر. موسيقى، موسيقى ما عمر حياتي سمعتها، واحد النمط موسيقي غتشدك الرعده. دخلت شعلت ال pull، دخلت للدار، ما كتبقاش. انا كنهبط من الدروج هي كتشعل. كنهضر مع زوج خفاله. شوفي اللحم لك الى عندك شي عينين كتشوفيهم راه كذا كذا، حيت انا هادشي عشتو. ما كيجي شي واحد اختي كيبقى يقول لي الهضرة اللي كتقول لي انت، انا راه ما كنتش عليك الهضرة اللي كتقول لي انتم. دقيقة، غتسمح لي. شوف، راه الجن كاين. دابا نتوما واش باغيين تحاربوه؟ ما يكونش راه ما يمكنش. واش باغيين تحيدوا الجن؟ يعني راه كاينه واحد الدار، كاينه واحد الدار في نواحي بني شيكار، غيكونوا صحاب بني شيكار كيعرفوا هذيك الدار، سميتها فوقيت عثمان، راه فيها الجنون. وعلاش هذيك ما جابوش؟ يعني صافي كاينه شي حاجة خطيره، بنادم يهز قشو يمشي بحالو. يعني مادام بنادم غيبقى تما ويتآذى وبزاف د المشاكل، راه ما يمكنش تحاربوا الجنون. عباد الله، راه الجنون خلقهم سيدي ربي. غتخليني نهضر؟ هضر. يعني راه بنادم خاص يكون شوية واقعي. كيفاش واقعي؟ شو دابا الجنون واش باغيين تحيدوهم؟ راه نقولوا ديك الدار كانت قبل ما تبنى كانت ديك البلاصة مسكونه، غتجيو نتوما تحيدوها؟ راه ما يمكنش. خليني نهضر. هضر. انا جاي، كيفاش جاب الجن مسكون الدار؟ هذاك راه دخل بالسحر، دخل بالاذيه، دخل بفعل فاعل من الانس، ماشي جن كان تما وجينا تعدينا عليه. الدار ساكن فيها من 95، كانوا ساكنين فيها هنا من شهر 12، وقع لهم هذا السحر. مالكي غادي يخرجوا من داك الدار غيمشيو لدار اخرى، غتنوض العافية في داك الدار نيت. هذاك راه السحر الشريفه. اش كتخربقي عليا انت؟ عتاني نزيدك انا فوق همي. لا، كنشرح لكم، انت كتزربي عليا في الهضره. الله يرحم باك، انا طلعي لياش الكاس في الراس. الجن كاين. واش انا الجن كان تما؟ اي بلاصة معموره. واش حنا مشينا عند داك الجن حاربناه؟ راه هو دخل عن طريق السحر. انا جاي كيفاش هرست الحيوط وكيفاش جبت السحور وكيف كتزربوا في الهضره. صح، ما فهمتش انا كتزربوا في شي شكل والله. ها بلاتي، ها بلاتي، غادي نوصل معك، غادي نختصر معك المراحل، انك تبغي تمشي معك دقه دقه باش تفهمي. ساعة انت زربتي عليا، غنزرب عليك حتى انايا. اسمع، المهم كيفاش درت عرفت السحر في الحيوط؟ داك البيت اللي ضربت فيه الطيحه اختي، والبيت اللي خرج منه الدخان ديال الشعر، رجعت لفيه ورجعت لفيه. الرجعة اللي غنرجع، الرجلين ديالي طلعوا في السماء هبط الارض. قلت له وتقول هذا البيت فيه شي حاجه، هذا البيت فيه شي حاجه. نقلب يما هذا النهار كامل، شعلت الضو، جبت ال matériel، كريت الضو تما. كاين اللي ما قدرش يدخل داك البيت. بقيت كنقلب حفره حفره، لابابو حفره حفره، كنا كنقلبوا انا والدراري، حتى سبحان الله كنوصل لذاك ال prise ديال الضو، كنضرب فيه الضو، كيبان لي حرز مكتوب ندور على لا. قلت له جيب هرس هرس هرس. الشعر تصاور وغادي في الحيط وكنجبد زيد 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 الصاب زيد.